يا حلوين، عاملين ايه؟ رب تكونوا بخير. جاي اتكلم معاكم عن حاجة مهمة قوي، وهي النعم اللي ربنا رزقنا بيها في حياتنا. كل واحد ربنا رزقه بشوية نعم. في حاجات اكيد مشتركة ما بيننا، وفي حاجات مختلفة من شخص لشخص، والنسب بتزيد وبتقل على حسب ما كل واحد ربنا رزقه. الشيطان لما بيلاقي علاقة ما بينك وما بين حد من اصحابك حلوة قوي، بيبقى كاره ده جدا. بمنتهى البساطة يبتدي ان هو يخليك تفتعل المشاكل ما بينك وما بين الشخص ده، ترهق قلبك بقى ونفسيتك، وتخلي عيشتك هباء. بمنتهى البساطة تبتدي ان انت تكره الشخص ده جدا. يا اما يحسسك انه شخص عادي جدا، يقولك ايه ده؟ طب ما هو اللي بعمله ده فلان ما هو بيعملهولك، اللي هو عادي، انت ليه مخليه حد مميز عندك؟ لا، هو فعلا حد مميز نتيجة حاجات كتير. فتبتدي ان انت ما تعرفش قيمة الشخص ده او النعمة اللي ربنا رزقك بيها غير بعد زوال النعمة. لما الشخص ده يحس ان انت خلاص مش مديله نفس الأهمية، فيبتدي ان هو يختفي من حياتك حبة في حبة. بس بمنتهى البساطة في ناس على صورة الشيطان، اللي هم الإنس بقى، شياطين الإنس زي ما بيقولوا. دول بقى مش بيحبوا لنا أي حاجة فيها خير، يعني يديك النظرة التمام اللي ما تجليش، يا إما بقى يقول لك لا، الخير ده إزاي أنا أتمنى له خير؟ لا، أنا اعمل كذا، اللي فيه شر ليك على طول. بمنتهى البساطة. عشان كده الشيخ الشعراوي الله يرحمه كان بيقول لما تتمنوا حاجة، اتمنوا ان ربنا يعني ما يعرفكوش قيمة النعمة بعد زوالها. دي احلى امنية تتمنوها بمنتهى البساطة. وبرضو كذلك في نعم كتير قوي قوي، وهي نعمة الصحة والستر والصحاب والأهل والشغل والدراسة. في نعم كتير قوي، والمسكن واللبس والأكل والشرب. في نعم كتير قوي في حياتنا. دايما تدعوا ربنا يديمها عليكم نعمة. دايما في دعاء كده: اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجأة نقمتك وجميع سخطك. شكرا.